سلام، ازيك؟ عامل ايه؟ الحمد لله تمام. الحب والامل. نبدي الحب والامل. انت خلصت القرض دفعته والدنيا معقولة معاك، عايز قرض تاني عشان تجيب بضاعة تاني وتزود؟ ايوه. طيب ربنا يسهل، ندي لك قرض تاني ان شاء الله. يعني انت خلصت القرض الاولاني وخلصت خلصت القرض الاولاني والدنيا ماشية معقولة يعني. الحمد لله، وعايز قرض بحيث ان انا اقدر اوسع شويه. طيب ربنا يسهل. سلام يا ست، ازيك؟ ازيك يا استاذ؟ مين اللي عمل لك المشروع ده؟ جمعية نبي الحب والأمل. المشروع ماشي كويس؟ تمام. طيب ده المشروع اللي عملتيه؟ اللي عملناه، ايوه. والمعزة ولدت 3؟ ولد ال3. طيب حلو. احنا فين هنا؟ البلد اسمها ايه؟ العياش. دي في قوس؟ ايوه. تبع مركز قوس؟ طيب يلا مبروكين عليكم. مين اللي عمل لكم المشروع ده يا ماما؟ طيب سلام يا ستي، مين اللي جاب لك العجلة دي؟ جمعية الحب. انا ابن الحب والامل، انا يوسف جاي ازوركم. عامله ايه؟ كويسه؟ طيب يلا ربنا معاك. احنا هنا في مشروع جديان ومعيز، ومعانا صاحبة المشروع. مين اللي عمل لك المشروع ده؟ جمعية نبني الحب والأمل. طيب حبيبتي، والمشروع ماشي كويس؟ الحمد لله. هو المعيز الصغيرين دول لسه مولودين مش كده؟ طيب يلا ربنا يبارك.